السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إن شاء الله تكونوا كاع لاباس عليكم، ونقول لكم مرحبا بكم عندي في قناتي ديليس فاتيموكي. الفيديو تاعنا نهار اليوم البنات، حلوة اللي خدمتها تاني في العيد، ونخدمها تاني سورتو مع قهوة العصر، راهي تنتكل بيان كوم يفو وتجي بنينة مع القهوة ولا قهوة بالحليب بيان سور. الوغ الحلوى تاعنا هي دي ميني باركات، رايحين نعمروهم بلا نواه كوكو، ونعاود تاني نشبعوهم بلي زاموند. لا بات تاعنا اللي غادي نسحقوها هي اون بات سابلي، وغادي نزيد لها تاني شويه تاع اللوز. اللي ما بغاش اللوز يقد يدير لها الكاوكاو، ولا مام تقدروا ديروا لها الجنجلال، ولا مام تاني تقدروا ديروا لها نواه كوكو، ولا بغيتو تخلوها هاك خلوها هاك، يا با سوسي. الوغ الشي اللي بغيتو نتوما جربوه وديروه. انا نعطيكم هذه الطريقه تاع لا بات سابلي، راها تجي بنينه بزاف وتجي هشيشه بزاف وتذوب في الفم سورتو. الوغ لا بات تاعي انا بديت حطيت الزبده هي الاولى. البنات راني حطيت المقادير مكتوبين اون فرونسي، سي بور سا انا نهضر بالعربيه باش اللي ما تفهمش بالفرنسي نفهمها بالعربيه. هنايا درت 125 غرام تاع زبده اللي كنت ديجا خرجتها مقبل، باش هكاك تكون طريه وما تغلبنيش كي نبغي نخدم لاباط سابلي تاعو يبقى ديك الزبده في لاباط. الوغ سي تو بلي لي في، خرجوا الزبده تاعكم شويه مقبل، ماشي بزاف ماشي حتى تكون دايبه تاني، سينو راها تاني لاباط تاعكم راها تغلبكم. هنا زدت لها نص كاس تاع سكر غلاس، زدت لها تاني 3 حبات تاع صفار بيض، ماشي كاع الحبه مي صفار بيض فوالا. بانسي دو سيل، وزدت لها تاني سكر فانيي واحد المغرف صغيره. هنا هاد الشي كاع لميتها مع بعض غير بالفرشيطه، راكم شفتوا تبغوا ديروا ان فوي اتيليزي فوي، ولا ما بغيتوش تغلبوا رواحكم بزاف. انا نبغي بزاف نخدم بيديا البنات، الوغ الله غالب. بغيتو ديروا بالباتير، طلعوا تاعكم لا كريم تاعكم طلعوها بالباتير، وباش هكاك تذوب لكم ديك الزبده. راكم شفتوا ان هنا زدت لها لي زاموند، هاد لي زاموند تاوعي راهم مقليين بيهم بالكشور، وطحنتهم شويه ماشي خشن بزاف باش ما تغلبنيش تاني في لاباط وما تبقاش، وماشي تاني بودغ بزاف باش يبانوا لي تاني كي في لاباط وكي ناكلوهم نستبنوا بلي كاين اللوز. بغيتو قلت لكم ما ديروش اللوز، مستغنوا عليه. هنا زدت لها مغرف تاع مايزينا كبيره، وزدت لها تاني مغرف كبيره تاع كاكاو. هنا تبغوا ما ديروش الكاكاو وبغيتوا ديروها لا كولور عاديه، تقدوا ديروها وكملوا بالفرينه من بعد. ليسونسيال المقادير تاع الكاكاو والمايزينا اللي قدروهم قبل ما تلموا الفرينه، باش الشيء اللي بقى لنا من بعد العجينه تاعي رايحه نلمها بالفرينه كيما راكم تشوفوا. وزدت لها تاني لا ليفور غير شويه ماشي بزاف، ما نقولكمش مغرف صغيره، باسكو غير واحد هكا الرشه تاع واحد الرشه تاع لا ليفور، باسكو لا بات تاعنا راح ندخلوها للفوغ راح تنتفخ شويه، وماذا بيكم ما تنتفخش بزاف باسكو سينو راح تخسركم ديك لا فورم. وكي غادي باسكو كي غادي نديروها تاني في ليمول راح نرقوها بيان كوم يفو باش ما تجينيش خشينه بزاف. انا لا بات صابلي ما نبغيهاش خشينه، الو روحوا غير بالعقل وما تكثرولهاش لا ليفور. درك انا خلطت كلش مع بعض وراني نزيد الفرينه، انا فرينتي ديجا راهي مغربله من قبل، ونبقى نلمها حتى نشوف العجينه صاي تلمت لي. انا المقدار تاع الفرينه ما نقدش نقول لكم اكزاكت، روحوا غير بالعقل تشوفوا صاي لاباط بدات تلم لكم، ما تروحوش ما تحطوش لا فارين دانكو، روحوا غير بالمغرف وروحوا بالعقل، وما تعجنوهاش غير بصباحكم هكا، لموها وشوفوا كيفاش تدخلوا ديك لا فارين او ميم طون. من بعد كي نتحصل على عجينه مليحه رايحه نديرها في كيس بلاستيكي ونخليها واحد ميم با واحد 4 مينوت ولا 5 مينوت، قد لي نوجد العقده تاعي، خليها تريح في الفريغو باش هكاك ما تغلبنيش ونخدمها فاسيلمون. كما قلت لكم انا لاباط تاعي درتها في كيس بلاستيكي وخليتها على جنب، ما تخلوهاش على الهواء باسكو سينو راح تنشف لكم وما تجيكمش مليحه بزاف من بعد. هنا لا فارس تاعي تاع لي باركيت اللي غادي نديرها هي لا نواد كوكو. لا نواد كوكو غادي انا تقولوا لي علاه درتي اون دو، انا بغيت زوج باش تعطيني بنه، انا قلت لكم نبغي كي نخدم حاجه ننوع فيها. الوغ بغيتو ديروا غير لا نواد كوكو مع لا كونفيتور ابريكو ديروا، بغيتو ديروا غير مع لا كونفيتور على فريز ديروا تاني كيما بغيتو نتوما.
شوفوا الشي اللي يوالمكم. انا بغيت دو فورم وبغيت تاني دو غو. سي بور سا راني خالفت، درت النص بلا فريز. فوالا، خلطت لا نوات كوكو تاعي بلا فريز، والاخرى خلطها بلا نوات كوكو، بليتو نوات كوكو خلطها مع لا كونفيتور على بريكو. هنايا العقده تاعكم ما يليقش تنشفوها، باسكو الا كان نشفتوها تجي ناشفه، كي طيب مع التالي راهي تجيكم ناشفه، والصابلي تاعكم ما يجيش طري الداخل. الوغ ماذا بكم غير كما قلت لكم جروها شويه، ما تجروهاش حتى يبقى غير لا كونفيتير، من بعد راها كي طيب تخافوا ديبوردي من لاباط تاعكم. الوغ راكم شفتوا لا تكستور راها تبان عندكم هنايا في البول. دركا انايا واش ديت هاد لي باركيت، وحدين درتهم اوفال والاخرين درتهم رون. كما قلت لكم بغيت نشكل في لاسيات تاعي. الوغ خديت هاد النوعين، اللي بغى يدير نوع واحد يدير نوع واحد. كما قلت لكم الوغ نتوما ودبري راسكم. هنا خديت اون بول تاع اون بات اسابلي، درتها غير شويه فرينه ماشي بزاف، غير الجهه اللي غادي نطلي فيها لو مول تاعي، باسكو ما غاديش ندهناه ولا، باش هكاك ما تغلبنيش وما تلصقليش، ونضمن باللي ما يلصقوليش. هنايا راكم شفتوا غير بصباعي وراني نخدم، ما حليتش العجينه تاعي وقطعت وعاود حطيت بشويه نو. روحوا كيما هكا سي انكور ميو. ايفيتو ديك الخدمه تاع التوريق وتاع تاني من بعد العجينه تتكسل، ومن بعد ما راح تصعب لكم الخدمه تاعكم. روحوا بديتي تبول كيما هاك غير بصبعكم وخدموها وسقدوها، ودوك تشوفوا كيفاش تتحصلوا على ماذا بكم ما تخلطوهاش بزاف، باسكو راه فيها لا ليفور شيميك وراها تنتفخ لكم وتجيكم خشينه بزاف. انا راني رققتها لو ماكسيموم باش ما تجينيش خشينه وما تجيش باسله كيما حنا نقول. كملت وعمرت هذوك لي مول تاوعي كاع لي باركيت. ودركا درت حسابي بيان سور باش نقسم لاباط تاعي اون دو. الاولى عمرت بها لي مول، والزوجه نخليها اكوتي باش نعاود نبلع لا سيرفاس تاعي تاع لي مول. الوغ ديروا حسابكم ماشي تقعدوا غير تعمروا في لي باركيت ومع التالي ما يبقى لكمش العجينه باش تبلعوا بها، باسكو انا هنا غادي نبلع لي باركيت تاوعي، ما غاديش نخليها غير هكا. عمرت هذيك لا فارس تاعي، حطيتها في وسط لي باركيت، وما تكثروش منها بزاف، سينو راهم كي تبلعوا راها تزيد تنتفخ تاني وتبقى تخرج لكم منه ومنها تزيد لكم. الوغ ديروا عينكم ميزانكم تاني كما راكم تشوفون هنا نسويها مليح باش هكاك ما تغبنيش كي نحط فوقها لاباط تاعي اللي غادي نبلع بها لا باركيت. هنا راني قلت لكم درت زوج، وحده راهي في الغوز والاخرى راها في الاورانج. الوغ هادي سي تاع لا فريز والاخرى تاع لابريكو. فريمون صراحه البنه جات بنينه بزاف، وجاو فريمون هاد الكاطو راه يجي بنين بزاف مع قهوه العصر. والله العظيم صدقوني درت كونتيتي صغيره وندمت اللي درت غير حاجه قليله. بغيت نعاود نزيد وعزجت. الوغ تان ان شاء الله ربي برحمته نهار اللي يكتب نعاود ندير نوتر كونتيتي، باسكو نتكل بالخف وما بقاش. دركا عمرت هذوك لي باركيت، درت النص كيما قلت لكم بلا كونفيتور على فريز، والنص الاخر هذوك الغون درتهم تاني بلا كونفيتور ابريكو. كيما قلت لكم البنات ما يقدوش، لا قديتو ما ديروش هاد الطريقه، ديروا غير مره بضربه واحده بلا كونفيتور ابريكو، ديروا تاني نتوما وشي اللي بغيتو. انا بغيت ننوع في الكو، بغيت ننوع تاني في الشكل، باش اللي ياكل هاد الباركيت يعرف باللي فيها كو مغاير. هنا كملت التعمار تاعي، ودركا خديت ان بو تاع بات سابلي، غير بديه بلاطيتها ومستعملتني ورقني والو، رققتها بيان كوم يفو. بيان سور راكم شفتوا نستعمل ديما هذاك البلاستيك، هذاك غير ساك كونجيلاسيون، حليته هون دو. عندي لي ساك كونجيلاسيون كبار بزاف راهم يتباعوا في اكسون نشريهم، راهم ملاح بزاف. الوغ حليته هون دو ودرت بيه خدمت بيه لي بات تاوعي باش هكاك نيفيتي على شاك فوا نزيد لا فارين. انا هذه الطريقه تاعي باش نخدم الصابلي. الوغ جينيرالمون ما نزيدش كاع لا فارين، غير ساك بلاستيك وراه قضى الغرض. هنايا راني كي راك تشوفوا راني نحط لاباط تاعي فوق المول تاعي، ونضغط عليك شو راني نسودي نقطع، و او ميم طون راني نسودي في ديك لاباط تاعي باش ما تنحليش وما يديبورديليش هذيك لا فارس تاعي، باسكو فيها لا كونفيتور. وراكم عارفين كي طيب في الفوغ راه تعاود ديبوردي وراه تعاود تسيل. الوغ من بعد انا كي نكملوا نبلع كلش،
ندخله للفوغ يطيب على درجة 180 كيما طيبوا الكاطو العادي. من بعد كي يطيب نخليه غير شويه يبرد شويه قد باسكو الليمون يكونوا شويه حاميين، ونعاود غير بالعقل نقلع دوك باسكو الكاطو راه يجي هشيش بزاف، ونعاود نقلع هذوك ليمول تاوعي. انا كيما شفتوا كانت باقي فيه واحد شويه لافارين من غطست فيه ديك لافارين، كشيت ان بيسون هنا ما درتش لا فيديو، كشيت بانسو وقلعت هذيك ليكسيدون تاع لافارين باش ما يجيش فريمون جينون في ليماج تاع الكاطو تاعي باش يجي شباب. هنا من بعد واش درت له غادي نعمره بالكونفيتور غير في لا سيرفاس. تبغوا ما ديروش هاد الطريقه، ديروا حاجه اخرى ولا ديروا شوكولا ليسونسيال ولا كراميل تاني، ما ديروش العسل باسكو العسل راكم كي ديروا الاخر ولا راه ما يلملكمش لي زاموند ولا نوات كوكو ولا. انا غايرت ما بغيتش ندير نوات كوكو من الفوق، بغيت ندير لي زاموند. سبحان الله جاتني في راسي بلي دير لي زاموند من الفوق باسكو راه يعطي واحد الشكل شباب. الوغ هادوك اللي عمرتهم بلا كونفيتور ابريكو درت لهم الكونفيتور ابريكو من الفوق، ودرت لهم لي زاموند. هاد لي زاموند غير في المقله درتها نار قليله وقعدت نقلي فيهم ومقابلتهم ونخلط اون ميم طون. ما تسهوش عليهم الا كان بغيتو يعطيكم فريمون احمرار بيان كوم يفو بيان دوغي، الوغ يعطيكم هاد الشكل. بقاو عليهم ولا ديروهم في الفوق تاني. ليسونسيال انا بغيت غير كونتيتي صغيره سي بور سا درتها في المقله. ولي باركيت تاوعي اللي راكم تشوفوا فيهم هادو اوفال درتهم تاني بلا كونفيتور على فريز، ومن بعد تاني راح نغطسهم في لي زاموند. كما قلت لكم هذا الشيء اختياري، الشيء اللي بغيتوه ديروه. انا بغيت لي زاموند ايفيلي ولا درتو لي زاموند ايفيلي سيو باش تفتوهم بصباحكم دابور باسكو الا قعدوا هكاك كبار راهم يغبنوكم باش يلصقوا لكم وفريمون ما يجوش بيان كوم يفو. الوغ فتوهم غير هكاك شويه بيديكم كما راكم تشوفوا هنايا. فتتهم شويه غير بالعقل، ماشي حتى نفتتهم يولوا بودر نو، باش هما يبانوا لي ويلصقوا بيان كوم يفو ما يغلبونيش. الوغ هذه هي الكميه انا اللي درتها تاع الكاطو اللي خرجت لي تاع 180 تاع 125 غرام تاع الزبده. هذه هي الكميه اللي خرجت لي. الوغ الحبه تاع الباركيت راه هادي شويه كبيره، لخاطرش الحبه تاع الباركيت تاعي راه تجي شويه كبيره ماشي صغيره بزاف هذوك لي مينياتور، نو راهي تجي فريمون كيما تاع القهوه تاع العصر. الوغ هنا دركا صايي واش بقى لي غير باش نسوبودريها من الفوق نعطيها واحد الشكل. هنا ما تكتروش سكر غلاس غير هكاك باش تعطيني داك الشكل الشباب كي نحطها فريمون يجي باهي. هذه هي الطريقه، هذه هي الوصفه تاعنا نهار اليوم تاع هاد الكاطو. هاد الكاطو اللي يجي بنين بزاف وصدقوني لكن سيتوه راكم ما تشبعوش منه ورايحين تعاودوه وتعاودوه وتعاودوه. ونهار اللي تعاودوه وتشربوا به قهوه ان شاء الله ادعوا لي دعوه الخير ما تنساونيش. الوغ نقول لكم ان شاء الله وصفتي عجبتكم. ما تنساوش البنات اللي سيت الوصفه بيان سور ترد لي الخبر وتخلي لي امتي كومونتير وتخلي لي بيان سور امتي لايك. وديما نقولها البنات اللي جاونا جدد مرحبا بكم، وما تنساوش باش تشتركوا وتضغطوا على الجرس باش يجيكم كل جديد فيديوهاتي. كان هذا هو الشكل النهائي الحلوى تاعنا تاع نهار اليوم. ان شاء الله عجبتكم الوصفه. نقول لكم خليتكم في امان ربي ونتلاقاو في ساعة الخير. اتري بيانتو لي في باي باي.